لك لميا، لميا انت ما بدك تنضبي؟ لك ما صار لك الا يومين رايحة. امي ليه هيك عم تحكي معي؟ كيف بدي حاكيكي؟ كيف بدي حاكيكي؟ لك هذا ثالث زلمة، ثالث زلمة. بعرف، بس اسألي حالك مين جوزني وانا عمري 12 سنة، ما صار عمري 25 الا مرقت ثلاث زلم من تحت باطي.